أول شيء فعلته بعد أن ولدت من جديد هو استفزاز الرجل الذي كرهته أكثر في حياتي السابقة. أعتقد أنه كان خدعة جديدة للهرب مع حبي الأول. أجبر نفسه على الحفاظ على الهدوء، وبصوت بارد سألني عن نيتي. رفعت نظري إليه وهمست: لا أريدك أن تبتعد عني. بدا واضحا مذهولا، لأنني كنت أكره اقترابه من قبل. في حياتي السابقة، لمساعدة حبي الأول على الاستيلاء على السلطة، تظاهرت بأنني اختطفت. أخذته إلى مستودع مهجور، واستغليت غفلة منه لأجرحه بسكين. لم أكن أعلم أنه قد اكتشف كل شيء بالفعل، لكنه مع ذلك لم يبتعد. نظر إلي وقال بصوت منخفض إنه سيعطيني كل ما أريده. في اللحظة التي توقف فيها عن التنفس، دخل حبي الأول وأختي بالتبني من الباب. كان ذلك عندما علمت أن من تسبب في وفاة والدي لم يكن هو، بل حبي الأول وأختي بالتبني. كانوا بالفعل معا خلف ظهري. عند رؤية وجوههم المليئة بالرضا، ضغطت على الزر ودمرت المستودع. عندما فتحت عيني مرة أخرى، كنت قد عدت إلى اليوم الذي كان يجب أن أهرب فيه مع حبي الأول. في هذه الحياة تركته دون تردد وركضت نحوه دون أن أنظر إلى الوراء، لكن طاعتي المفاجئة جعلت عدم ثقته يتزعزع مرة أخرى، حتى أنني أخذت زمام المبادرة وقلت إنني أريد النوم بجانبه. قلبه الذي كان متوترا لفترة طويلة انتهى بالاستسلام. عندما غفوت، أخرج خاتما مستعدا لطلب يدي للزواج، لكن مساعده أخبره أن حبي الأول دون إذنه أعلن علنا أنه سيتولى منصب رئيس الفرع. الحب الذي كان قد ولد من جديد فيه عاد ليتحطم. ظن أن كل شيء كان مشهدا مخططا بعناية من قبل. ومع ذلك في صباح اليوم التالي أعد لي الإفطار بنفسه. عند رؤيته شعرت بالسعادة. في تلك اللحظة دخلت أختي بالتبني إلى الغرفة، متسائلة بقلق زائف عما إذا كان قد وضعني في موقف غير مريح الليلة الماضية. متذكرة ما فعلته في حياتي السابقة، نهضت وصفعتها. خارج الباب كان مستندا إلى الحائط، يظن أننا نخطط للهرب مرة أخرى. لاحظت وجوده وقلت بصوت عال أنني سأتزوج منه فقط. دفعت أختي بالتبني على السرير، مصممة على إعطائها درسا. هي مرعوبة أبعدتني بسرعة وركضت لطلب المساعدة وهي تبكي، لكنه أمسكها من رقبتها بمنديل قائلا إنني أستطيع فعل ما أريد. هربت أختي بالتبني مذعورة. لاحظ أنني كنت حافية القدمين وأخذني إلى السرير ليرتدي لي الحذاء. عندما رأيت كم كان يهتم، اعترفت له بمشاعري بصدق، لكن هروبي المتكرر في الماضي تركه بقلب بارد. في تلك اللحظة اتصل حبي الأول في الوقت الأقل ملائمة.